عن مطرف بن عبد الله قال: صليت أنا وعمران بن حسين مطرف بن عبد الله الشخير هو التابعي الجليل أبو عبد الله مطرف بن عبد الله بن الشخير ابن كعب ابن عوف ابن ربيعة ابن عامر ابن صعصعة العامري البصري رحمه الله برحمته الواسعة، إمام من أئمة العلم وديوان من دواوين العلم والعمل، المحدث الثقة، روى عن أبيه الصحابي الجليل عبد الله بن الشخير رضي الله عنه وأرضاه وجعل أعالي الفردوس مسكنه ومثواه، وروى كذلك عن عثمان بن عفان وعن علي بن أبي طالب وعمار بن ياسر، وكذلك عن عثمان بن أبي العاص وعن معاوية بن أبي سفيان وعن أم المؤمنين عائشة وعن عبد الله وعن عمران بن حسين وعن عبد الله بن مغفل رضي الله عن الجميع وأرضاهم. وكان رحمه الله برحمته الواسعة معروفا بالعقل، برجاحة العقل والأدب الجم، كما أثنى عليه أئمة التراجم رحمهم الله برحمته الواسعة. وكانت له حكم مأثورة وأقوال مشهورة في كتب العلم مسطورة تدل على علمه وفضله وورعه وعلو شأنه، وأن الله وهبه من رجاحة العقل الشيء الكثير رحمه الله برحمته الواسعة. ومن حكمه قوله رحمه الله: لأن أبيت نائما وأصبح نادما أحب إلي من أن أبيت قائما وأصبح معجبا. وكان يقول أيضا رحمه الله: والله لا يفلح من يزكي نفسه ومن يعجب بها. لا يفلح أي لا يكون من المفلحين من يزكي نفسه، فهو دائما يثني على نفسه أو معجب بنفسه، فإذا أعجب الإنسان بنفسه حرم سبيل المفلحين، نسأل الله السلامة والعافية. وكان من أقواله أنه من أجل نعم الله على العبد بعد الدين العقل، وصدق وبر رحمه الله برحمته الواسعة، حتى قال: إن عقول الناس أو عقول العقلاء في كل زمان على حسب أهله. ولما وقعت الفتن كان أبعد الناس منها وأشدهم هربا وفرارا عنها، حتى أنه عرف عنه رحمه الله أنه إذا نزلت الفتنة لزم بيته ولم يشهد الناس حتى تنجلي الفتن رحمه الله برحمته الواسعة. وكانوا يقولون هلم، ويدعونه إلى الخروج ويدعونه إلى الفتن، فكان يقول رحمه الله: لو كانت نفسان لأعطيتكم نفسا وأمسكت نفسا حتى أبصر هل الأولى على هدى فأرسل الأخرى أم أحبسها فأنجو، ولكن ما هي إلا نفس واحدة. فكان رحمه الله يحبس نفسه عن الفتن، حتى قال العجلي رحمه الله: إنه ما نجا من فتنة ابن الأشعث في البصرة إلا رجلان، محمد بن سيرين ومطرف ابن عبد الله الشخير رحمه الله برحمته الواسعة. وكانت أقواله حكما، فمر عليه رجل وجيه من الوجهاء وهو يتبختر في مشيته، ثم لم يكن من مطرف رحمه الله أن يعبه به ولم يلتفت إليه، فقال له: ألا تعرفني؟ فقال: بلى والله، إني لأشد الناس معرفة بك، أنت الذي أولك نطفة مذرة وآخرك جيفة قذرة وأنت بينهما تحمل العذرة. فكان حكيما، وكان رحمه الله له كرامات مشهورة، وتوفي في سنة 87 عام الطاعون في عهد الوليد بن عبد الملك، وقيل إن ولادته قريبة من عام بدر، أي من السنة 2 من الهجرة رحمه الله برحمته الواسعة.
وجمعنا وإياكم ووالدينا به في جنان الفردوس.